السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم الاخوان، دابا كنتواجدوا مقام الطلبة جماعة ديال اقليم الخميسات، ايام 23 24 25 شهر 5 2025. مرحبا بكم الاخوان، نحاولوا ان شاء الله ننقل لكم ال maximum ديال الاجواء هنايا غدوز ان شاء الله، ونتمنوا السلامة لجميع الركاب. وهذا فيديو خصيصا الناس اللي كاينين في الغربه، تحياتي لكم، شكرا على التعليق الزوين اللي كتخليو لنا. يلا بقى معنا ما تمشيو فين. الله السي عزيز. سير اخويا. الصديق ديالنا، هذا هو الصديق ديالنا الوحيد، الحاج الكبير، الحاج الكبير الشبار هو هذا، الحاج الكبير الشبار المعلم. هذا هو.